مالك عاوتاني؟ سيمانه ما هضرش معايا، عرف مالو. غير هكاك زعما ما درتي له والو؟ ما درت له والو، انا كنصيفط له message 5 دقائق عاد كيجاوبني، وانا كيصيفط لي message ديك الساعة كنجاوبو. الو، كنقول له صباح الخير، كي درتي دوزتي نهارك؟ ودابا سيمانه وانا كنصيفط له 100 message وصافي كيدير لي vu. عاونيني، ياك انتي coach استشارية نفسية وانا بنت خالتك، انا الاولى، انا الاولى، الاقربون اولى. عاونيني عاونيني، انا حاسه بالضياع. شوفي نقول لك واحد الحاجة، اولا الراجل ملي كيبغي راه مستحيل يتجاهل الانسانة اللي كتبغي الا في حاله واحدة، الا كان عنده نمط تعلق تجنبي، والانسانه اللي كيبغي عندها نمط تعلق قلق. للاسف هاد الجوج كيعيشوا في دائرة مغلقة، هو كيهرب وهي كتبقى تابعاه، وهاد الشيء كيرجع لجروح وصدمات عاطفية قديمة كنرجعوا نعالجوهم من الاساس. ما علينا، حاجة وحده ننصحك بها، داك الكرامة اللي تلفتيها رجعي قلبي عليها، واهتمي بالامور اللي كترفعك ماشي اللي كطيحك. زيدي من قيمتك، عمري وقتك الفارغ، بيني بان عندك اهتمامات اخرى ماشي هو، ما تفوكسيش غير عليه، ماشي هو حياتك، لا مشى صافي مشات حياتك، فهمتيني؟ هكا داك النمط اللي عنده تجنبي ما يبقاش، ويقدر يشوفك حاجة مهمة في حياته اخيرا. صافي تفاهمنا؟ خاصك ترفعي الاستحقاق ديالك وترفعي من حب الذات ديالك، ماشي داك حب الذات اللي كنشوفو في السوشيال ميديا مؤخرا، تشوف في المراية انا قوية انا جميلة انا، لا، خاصك تخدمي عليها. رفع الاستحقاق وحب الذات وحتى الثقة في النفس كنخدموا عليها، كنسعاو ليها، كاينه تقنيات، كاينه ادوات اللي كيداروا، تمارين باش كترفعي الاستحقاق وترجعي داك الثقة في النفس وحب الذات ديالك. كتسعي كتملئي داك الكاس ديالك الفارغ اللي كيبان لك فارغ، لا ما تملأش، كيتملأ غير بالاخرة، تملئيه بيك نتيا، بامور نتي كديرهم في حياتك تكوني فخورة بهم. المهم كتسمعيني ولا اش داكشي؟ لا والو، هو كيتصل. لا ما فهمتيش، خالتي مسكينه كانت مريضه، وبنت خالته كتصفي الكلاوي، والمدير ديالو في الخدمة قاهرو بالشغل، ما كيلقاش الوقت يحك راسو. اي والله. الو يا حبيبه، انا توحشتك. بلاتي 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 نمشي للبيت ديالي، راه كاينه الحساد هنا.